السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. ازولي مرة سويت ماذا سيتي مغاتريم قاعدكم مليح. هذا الفيديو غادي يكون تتمة على الموضوع ديال المساعدة ديال Ingreso Mínimo Vital وعلى ال renta garantizada ولا ال renta garantida، وكذلك غادي نتطرق لواحد الموضوع بعجاله لان عندي واحد المعلومة مهمة بالنسبة للناس اللي كي تخلصوا على وليداتهم واللي عندهم واحد النسبة ديال الاعاقة، شنو هو السبب انهم هذا الشهر تخلصوا اقل. وكذلك غادي نهضر على المساعدة ديال الاطفال ديال 157 الاورو. اخواتي اخواني، كنطلب منكم فضلا وليس امرا انكم تشاركوا في القناة وتبارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق، يعني تخليو لي اللايكات ديالكم، وان شاء الله فوق ما يخرج الجديد فحال اللي كنوعدكم دائما ان شاء الله غنكون معكم بفيديو. بحكم بزاف ديال الاخوات دخلوا عندي عند الرقم ديال الهاتف ديال العمل، دائما كنكرروا اخواتي هذاك رقم ديال العمل، ومجموعة صراحة يعني ناس مقلقة بزاف وراه هي شوية perdida فحال كنقولوا بالاسبانيه، يعني ما عارفينش الناس شنو غيديروا. علاش؟ بكل بساطة لان ما كاينينش citas مع Seguridad Social، ما كاينينش citas مع SOC. donc باش الانسان ولا SEPE ولا l'INEM باش الانسان يمشي ويجيب المعلومة على الملف ديالو. درت مباشر مع الاخوان ابو ايمن وابو ايمن TV وبن شريف الاخ منير، درت واحد الفيديو خاص في القناة ديالي اللي كنت طرقت لهاد النقاط وهضرت عليهم، وقلت يعني شنو هما يقدروا الاسباب اللي غيكونوا سبب في النقصان او الزيادة او انهم يقطعوا لكم هاد المساعدة كما كانت. بطبيعة الحال كاين جديد وكنتمنى تركزوا معايا في هذا الفيديو، ما تبخلوش عليا بال like، غادي نقولها لكم هذه المرة ان شاء الله. يعني حتى حنايا القناة ديالنا غتكبر بشوية بشوية، وبطبيعة الحال بالمجهود ديالي من بعد الله المساعدة ديالو ومن بعد الدعم ديالكم اكيد، باش حتى انا نبقى نتفكر فيكم ونبقى مرة مرة نحط لكم المعلومات. بحكم انني ما نقدرش نجاوب على اي واحد كيسولني في الهاتف ديال العمل لان عندي الوقت، ما عنديش الوقت. هذا المشكل ديالي اللي عندي، المشكل الكبير والعويص هو انني ما عنديش الوقت بحكم الضغط ديال العمل. ولكن مع ذلك انني في هذه المواضيع وعده مواضيع ان شاء الله كل مرة غنخرج ونعطي لكم الجديد. مقدمه شوية طويلة ولكن لا بد منها. اللي كيبغي القناة ديال وفاء الطاح وكيثيق في المحتوى ديالها، كتعرفوني انني ما نقدرش نبدا بلا مقدمه. بالنسبة لي la estructura ديال شي حاجة، اي حاجة خصنا نديروا لها المقدمة، بداك الشيء ندخلوا فيه الطول والعرض دغيا دغيا، انا ما عنديش معاه. خصني نرتب الافكار باش نقدر ندير لكم واحد الخلاصة، ومن بعد يعني دابا غندخل لكم في الموضوع. اول حاجة وقعوا عده يعني فحال غنقولوا تناقضات في المساعدات فيما يخص المبالغ اللي يعني اللي تخلصوها الناس اللي تخلصوا، وكاين الناس اللي ما تخلصوش. توصلوا بواحد الرسالة اللي كيقولوا فيها باللي هاد العائلة ما غاديش يبقاو يستافدوا مرة من هاد المساعدة. صراحة كان هادي ماشي بزاف باش تواصلوا معايا الناس، وما كانش عندي الوقت، رغم انه كان غيكون واحد الفيديو اللي يقدر يكون عنده يحصل على مشاهده عده، ولكن فحال اللي كنقول لكم لضغط يعني اللي ضيق الوقت ما قدرتش نهضر عليه، لان تواصلوا معايا الناس قالوا لي وفاء راه قالوا لنا من Seguridad Social خصنا نردوا ليهم 40 مليون، كاين اللي قالوا له 25، كاين اللي قالوا له 35، ومن Hacienda كذلك، يعني الاغلبية من Hacienda. كاين الناس اللي كنا دفعنا ليهم المساعدة ديال الكرا وتفاجئوا. donc صراحة في ديك الاسبوع كانت عندنا الخدمة بزاف، ما قدرتش نهضر على هذا الموضوع. غنقول لكم علاش يعني جبت لكم هذه المسالة رغم انها دازت، لان كاينين الناس اللي مازال ما فكوش المشكل ديالهم، باقي في صراع مع Hacienda ومع Seguridad Social. وهنايا غنقول لكم باللي راه تقريبا وقع نفس الشيء مع بعض الحالات اللي كيتخلصوا ingreso mínimo vital وال renta garantizada. ولا ال renda garantida. علاش؟ بكل بساطه، وهنايا غادي نجاوب على داك السؤال، علاش انا ما قالوا لي ما غاديش تخلصي هذه المساعده، ولا علاش نقصوا لي بزاف، ولا علاش زادوا لي، ولا علاش كانوا فحال اليوم دخلوا لي 1000 فحال اللي كتشوفوا هنايا على الشاشه. وكنشكر هذه الاخت اللي عطات لي، وصراحة بزاف الاخوات عطاو لي معلومات، وانا بدوري يعني حاولت انني نجيب معلومات على هذه المسالة. هاد السيدة دخلوا لها فحال اللي كتشوفوا 1000 وشي حاجه، الغد ليه مشاو قطعوا لها هاد العادات. donc هنايا اخواتي اخواني وقعوا اغلاط، كاين اللي وقعوا فحال اللي غنقولوا بعض الثغرات، وكاين اللي فعلا غادي نقصوا له لان راجع لواحد السبب اللي هو المراجعه، ال actualización، ولا الكلمة باللغة العربية exactamente هي التحيين في الملف ديالو. تحيين في الملف ديالو بمعنى هذه الكلمة انه كيجيو في الاخر شهر 10 وكيبقاو يشوفوا هادوك العائلة شحال دخلوا في ال renta، المبالغ ديالهم، واش شي خدم شي ما خدم، شحال عندهم الاطفال، منين تخلصوا، واش تخلصوا من المساعدة ديال ayuda de familia numerosa، ومن بعد complemento في حالات الا كانت عندهم complemento، واش كانوا كاش منين كيتخلصوا في ingreso mínimo vital خدوا بعين الاعتبار الخصوصه ديال الاطفال، الناس اللي كيتخلصوا ayuda de infancia. يعني هادشي فيه بزاف ديال الحاجات. واش وقع شي خطا مثلا في ال renta، قالوا لهم تعملوا ال renta ومثلا ما داروش colectiva داروها individual بالنسبة للناس اللي كيتخلصوا ingreso mínimo vital. donc انا حاولت نختصر، ولكن ما كرهتش ما نكذبش عليكم كل موضوع كل نقطة نخصص ليها واحد الحلقه، ولكن للاسف كاين الناس اللي كيعكزوا يسمعوا واحد الفيديو طويل رغم انه يكون مفيد جدا وكيحاولوا دغيا دغيا يساليو. non، كاين شي مواضيع اللي خصنا نعطيو لهم الوقت ونسمعوا لهم، ولكن هادشي حتى يكون نتوما في التعاليق قولوا لي واش بغيتو انني نبقى ندير لكم نهضر لكم على كل من هاد النقاط اللي غنطرق في ليهم عفوا في هذا الفيديو، نهضر فيهم على كل موضوع على حده، يعني كل موضوع بوحديته في واحد الفيديو بوحدو. وخليوا لي التعاليق ديالكم بزاف، خليوا لي الاراء ديالكم، خليوا لي التجارب ديالكم باش يستافدوا منهم الناس اخرين. كاين ناس الله يحسن العوان، هما كيستناو بفارغ الصبر داك 24 وداك 25 26 27 باش يتخلصوا. وعلى ذكر هاد التواريخ، la Caixa كنعرفوا انها كتدخل نهار 24، كنعرفوا مثلا BBVA على ما اظن نهار 28. انا درت واحد الفيديو اللي الا قلبتوا عليه في القناة غتجبروا التواريخ اللي كيدخلوا فيهم المساعدات كل بنكه. هادشي اللي كاين اخواتي اخواني. وهنايا بالنسبة ل ingreso mínimo vital، الناس اللي نقصوا ليهم على السبب يمكن يكون المراجعة او انه وقع شي يعني شي تغيير في الحالة العائلية وما علموش به. كاين واحد السيدة وكنتمنى تسمع هذا ال audio اللي قلت لها انا راه غندير واحد الفيديو غادي تلقاو تما المعلومة، اللي كيكونوا كيزداد عندهم الوليدات ولا كيعملوا ال renovación ديال ال residencia ولا كيبدلوا من ال residencia لل DNI، خصهم يعلموا. فحال الا بدلتي العنوان، الا بدلتي cuenta bancaria، كاع هادشي حنايا كنديروه ك trámite كاجراء. كاين الناس اللي ما كيعرفوش ولا ما عندهمش الوقت او ما يقدروش يمشيو عند Seguridad Social، حنايا كنعملوا لهم اجراء، كنعملوا كنعلموا ingreso من Seguridad Social عفوا. هذا سبب باش ينقصوا لك ولا يوقفوا لك المساعده. ينقصوا لك علاش؟ لان ما غاديش ياخذوا بعين الاعتبار ديك الزيادة داك الولد اللي خلاق. ينقصوا لك علاش؟ لانه وقع واحد التغيير وما علمتيش، يكون انك خدمتي. ينقصوا لك علاش؟ لان يكون مثلا في واحد يوم من الايام كنتو بزاف بكم، ومثلا واحد وقع يعني ولا mayor de edad، ولا عندك البنت ما كانتش كتخدم ولات كتخدم. عليها قلت لكم دابا انا كنتمنى تستوعبوا هذا الشيء لان ماشي سهل صراحه. اللي ما استوعبش يعاود الفيديو، بحكم انا هذا العمل ديالي والتجربة ديالي الكبيرة في الادارة، يقدر كنهضر بهذه الطريقة على اساس يعني صافي كلشي راه غيفهم، ولكن راه ماشي سهلة تفهموا هادشي اخواني اخواتي. عليها خليو لي التعاليق، انا ولا ما رديتش على الاسئلة راه غتعذروني، ما تقولوش وفا كتميك. والله اخوتي. راه شوف حتى القناة اللي عندي عزيزه وضحيت عليها ما وليتش كندير الفيديوهات فحال قبل. علاش؟ على الوقت. راه القناة حتى انا الا درت فيديوهات يوميا غنستافد، نتوما كتستافدوا انا غادي نستافد، ولكن بحكم ضيق الوقت، بحكم كذلك يعني كنقول غادي نوفر ساعتين باش ندير audio، باش ندير المونتاج، وفي الاخر ما يكونش شي تشجيع. donc non، ما علي ما نديرش. نتوما شجعوا بدوركم، حطوا الاسئلة اللي غادي نقدر نجاوب عليهم في الفيديو المقبل، وانا ان شاء الله معكم بشوية بشوية. نتوما تشجعوا وانا من عندي نبقى نشجع راسي. يعني هذه من جهة. بالنسبة للرنده، بالنسبة للناس اللي قالوا لهم راه غادي تقطع لكم المساعدة وراه ما عرفت شنو، الجواب اخواني اخواتي هذا وقع خطا ووقع غلط، فحال داكشي اللي وقع مع الناس اللي قالوا لهم خصكم تردوا 24000، 24,000 euros، 14,000، 30,000، داكشي اللي وقع. ان شاء الله، ان شاء الله، واللي ما تخلصش ان شاء الله مازال غتخلصوا. مبالي كنتمنى ونهار اللي غتخلصوا اجيو لهذا الفيديو وديروا لي واحد التعليق ان شاء الله. انا جبت لكم المعلومات، الناس مشاو عند Seguridad Social، سيده جابت لي معلومة دقيقة لان مشات عندهم هضرات معاهم direct. انا حتى انا توصلت مع واحد الصديقة اللي خدمت معاها في الادارة وهي مازال مستمرة معاهم. نتوما كتعرفوا دابا حنايا درنا المشروع ديالنا الخاص، فهمتوا، ولكن مازال عندي علاقات مع الناس، لان هاد المسائل خصوصا حنايا كنديروا اجراءات وملي كيكونوا تغييرات اما كان كيجيونا قوانين، او الا كان عندك شي واحد كتعرفو خدام في داكشي يجيب لك يعني المعلومات الدقيقة. هادشي اللي كاين. يعني entonces شنو وقع؟ هادوك الناس اللي دخلوا ليهم وقطعوا والغد ليه داوهم دوك الفلوس، ان شاء الله مازال غتخلصوا، ان شاء الله مازال غتخلصوا. هادشي اللي قالوا لي، وقالوا لي حتى بالنسبة اللي وقع لهم هادشي مع الناس ديال ال renta كذلك، وغتخلصوا جوج مرات في النهاية ديال شهر 12، غتخلصوا في شهر، غتخلصوا على شهر 11 وغتخلصوا على شهر 12. ان شاء الله. هادشي اللي قالوا كنتمنى يكون صحيح. وما تنساوش اخواتي التعاليق ديالكم. الاخت اللي قالت لي جبت هاد المعلومات كذلك، انا جبت هاد المعلومة من واحد الموظفة اللي كنثق فيها، وجبتها من المعلومة من واحد المتتبعه ديال القناة اللي كنشكرها على هاد المعلومة، لان هي مشات مباشرة وهضرات معاهم. هذه من جهة، واللي عنده شي تجربه يشاركها معنا ما يبخلهاش علينا مع الناس. راه الناس كتقطع، الناس راه كاين الناس اللي واقفة على هاد المساعدات، راه صعيب الحال صراحة خوتي. وبالنسبة للناس اللي عندهم وليداتهم، وكنشكر واحد الاخت، الاخت عزيزه، الاخت فاطمة كنشكرها، جزائرية، كنشكرك اختي فاطمة. اختي العزيزة قالت لي، هي جابت لي قالت لي انا قلت لكم ملي كيوقع الناس اللي كيكون عندهم مثلا واحد النقص، مثلا كينقصوا ليهم من ال grado في المبلغ، سمحوا لي لان اليوم الجمعة والصراحة كنحس براسي عييت pero واخا هكاك بغيت ندير لكم هذا ال audio، حسبوني راني قريبه منكم وحسبوا فحال اللي كنهضروا مع بعضياتنا، وانا كندير مجهود باش نعطي لكم المعلومات لان هي بزاف ديال المعلومات، بزاف بزاف، وغنحاول نديرها في واحد الفيديو. ما تبخلوش علينا بالتعاليق ديالكم بحال اللي قلت لكم، والتشجيعات وال partage. الاخت قالت لي اختي وفاء، الناس اللي عندهم واحد grado ديال discapacidad ونقصوا ليهم 20، كاين اللي 30، كنت قلت لكم السبب. وهاد السيدة قالت لي لان معاه هي استفدت من familia numerosa، قالوا لها صافي غادي نقصوا لك ديك الزيادة اللي كنتي استفدتي منها من هاد المبلغ اللي كنتي كتستافدي منها من النسبة ديال الاعاقة. واخا هادشي فيما يخص هاد النقطة. والناس ديال المساعدة ديال ayuda، ال complemento de ayuda a la infancia، راه بزاف اللي دفعت ليهم ولاو كيردوا عليهم، والحمد لله بزاف اللي قبلوا ليهم هاد المساعدة. الصراحة انا فرحانة وفرحانه، وكنتمنى نشارك معكم بعض الناس اللي خلاو لي اوديوهات كتشجيع وشكر على اللي درت معاهم، خصوصا الناس اللي كنت درت ليهم reclamaciones، وكاين اللي تخلص ما شاء الله في واحد الشهورات اللي ما كانوش يدخلوا ليهم الفلوس، كاين الناس اللي عام، كاين الناس كانت كتعاني بزاف وكتعيش بواحد المبلغ جد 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 صغير. كاين الناس كانت كتعيش ب100 وشي حاجه، ب200 وشي حاجه. مازال ان شاء الله غنشارك معكم les audios هات على ال reclamaciones اللي درت ليهم والتعامل ديالي معاهم وهما التعامل ديالي معايا. وكاين فيما يخص حتى ال arraigo social، بغيت نشارك معكم واحد التجربة اللي واحد السيد في شهرين جاوبوه. ان شاء الله هذه غادي يكون فيديو اخر عنده العلاقة بالوراق ب extranjería. وبالنسبة يعني الناس ديال المساعدة ديال ayuda de infancia، راه الناس ولاو كيردوا عليهم الحمد لله. ملفات هادو الوالا، نقولوا الملفات من الاوائل اللي، وحتى الملفات اللي درت بالطريقة جديدة راه ولاو كيردوا عليهم دغيا. هادشي اللي كاين اخواتي اخواني. الا نسيت شي حاجة فكروني، وانا ما عليا الا ندير لكم شي فيديو ولا شي audio. فيديو صراحة ما كيعجبني اكثر ندير فيديو بصورة والصوت، ولكن كنقول اللهم هكا اللهم العمش ولا العور، بحال اللي كيقول المثل، اللهم هكا ولا نغيب كاع، اللهم تسمعوا الصوت ديالي وتسمعوا المعلومات حسن، رغم ان ملي كيكون فيديو بالصوت والصورة كيطلع اكثر الفيديو. والمهم نتوما خدموا شغلكم وانا راني معكم ان شاء الله. وش غنقول لكم، الناس اللي كتبغيني راه حتى انا، والناس اللي كتحترمني وكتقدرني حتى انا. والصراحة راه كنحس بكم وكنحس كاع الناس اللي كيشجعوني راه كيبانوا لي وكنشوفهم. وشكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم. الا نسيت شي حاجة فكروها لي، الا بغيتو شي معلومة اخرى راني هنايا. وبطبيعة الحال نتوما عارفين بلي الاخت اختكم وفاء راه عندها مشروع، عندنا مشروع ثلاثة بينا، اللي بغى يدير معنا اجراء مرحبا، اللهم مع وحده اللي كتعرفوها وعندها مصداقية وكتثقوا فيها، ولا مع شي حد ما كتعرفوش، sí ولا لا، sí ولا no، sí ou bien no. وعاد زائد يعني profesional bueno، ما نبقاش نشكر راسي، ولكن فعلا profesional في الخدمات ديالي، كندير اكثر من جهدي. اللي كنطلبوه هو ان الناس يثيقوا فينا وفي الخدمة ديالنا، وان شاء الله يكون الخير ويقدروا الخدمة ديالنا. هادشي اللي كاين اخواتي اخواني. المهم راه حنايا متخصصين في materia de extranjería، الجنسية الاسبانية والمساعدات وال reclamaciones. وانا مرة مرة كنطلع لكم هنا على هاد plataforma النافذة اللي عندي هنايا في اليوتيوب باش نشارك معكم المعلومات. اللي عنده شي سؤال يخليه لي، الا ما قدرتش نجاوب انا غنجاوبكم في الفيديو. Vale، pues muchísimas gracias. انا كنشكركم دوري، رغم كنشكركم علاش على التعاليق المسبقة والشكر ديالكم المسبق وال partage المسبق والتعليقات. وهادشي اللي كاين. بسلام عليكم، تقادير شوفوا ما يسمى سويسمارت ورات النغنيت.